Mais toujours ما بين ماده وماده ولا ماده ولا ماده خص une période de pause. Donc الاكل، الغذاء الصحي، الفائده تاع الماكله، الاكل الصحي، الاهميه تاعها، الحاجه الاولى تعطيك مناعه، تعطيك طاقه باش ما تمرضش، تعطيك مناعه، c'est-à-dire ما تكونش faible، ما تكونش exposé n'importe quel virus كيما la grippe ولا هذا، تكون عندك مناعه. Deuxièmement، تعطيك الطاقه باش تولي تركز، c'est-à-dire باش قد تراجع، باش قد ت réviser، تحفظ et cetera، وما تنساش، وتعاونك على التركيز وت éviter هذيك la période تاع النسيان وهذا. Donc الاكل الصحي المتوازن مليح باش يعطيني صحه، مناعه، طاقه، ويعاونني للتركيز. Donc الاكل الصحي généralement هضرنا باللي خص يكون متوازن، خص يكون فيه الحبوب، الفواكه، الخضر والبروتينات. C'est-à-dire حنا ما كانش un repas type خص يكون فيه هادي ولا هادي ولا هذا. L'essentiel اكل تاع الدار يكون فيه الماء، يكون فيه الحبوب، يكون فيه السكريات، صافي حاجه معقوله، ماشي des sucres rapides، ويكون عندك البروتينات والخضر. Donc هنا بعض الاطعمه الصحيه اللي تعاوننا للمراجعه، par exemple الجزر والطماطم، les carottes والاخر ملاح. C'est-à-dire الدراسات اثبتت بلي مليحه، c'est-à-dire تمد تساهم في تنشيط الدماغ والذاكره. Le citron، الليمون، مليح للطاقه، والمكسرات et cetera. Donc حنا généralement كي نشوفوا التلاميذ تاعنا كيكونوا réviser، la plupart du temps نقول لك مانيش جيعان، يبغوا des sandwichs ولا هذا، معليش يقول لك ما ناكلش دروك حتى نكمل الماده الثانيه، معليش انا عطيت لهم une assiette غير تاع ولا نشوفوا مكسرات، اللوز ولا noix de cajou، c'est un peu cher ولا هذا، معليش غير زبيب، عطوه غير هذوك تاع الزريعه اللي حنا نشروها، مليحه صحيا ومليحه للدماغ. Les tomates، قد تقص لها غير les tomates وخليها قدامك، c'est-à-dire راهي grignotée. La même chose pour les carottes.